السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ ça va عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ المهم نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال جيده. المهم ديال النوطه اللي عندي كتعجبني وكنقولها لكم ديما، وكنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم. الخوت باقيين ناقصين واحد اللايكات. الخوت خاصكم ديروا ليا لايكات، الخوت لايكات، الخوت لايكات عافاكم. الخوت ماشي ليا واحد الضيف اليوم، حيت امنية دابا غتولي تبان معنا في فيديوهات. نوريكم امنية الخوت الزينين، نوريكم امنية وغتشكركم على دوك j'aime اللي داروا لها j'aime وقالوا كومونتيرات زوينين على l'anniv ديالها. ها هي كتبان، ها هي لاله امنية. بابا الزين، قول لهم سلامه، bye bye، دير لهم bye bye، دير لهم bye bye. قالت دارت لكم bye bye. قولوا لهم شكرا على ال j'aime ديالكم، قولوا لهم شكرا على ال j'aime ديالكم. les j'aime ديالكم كنشوفهم، كومونتيرات زوينين، وكاع الناس اللي ما كديرش ليا j'aime تما كنبغيهم. قوليها لهم، قوليها لهم، قولي لهم كنبغيكم بزاف، كنحماق عليكم بزاف. الشيء امنية انا ما كتكذبش، كتقول لكم كتبغيكم كتبغيكم، كتموت عليكم كتموت عليكم. ها نتوما ما تنساوهاش ب les j'aime، وقولوا لنا الخوت لا بغيتو شي تحدي ولا بغيتو شي prank. لا prank خلي لي هذاك prank، خلي جاي واحد prank ان شاء الله فرقع. ها نتوما تحاملوا الخوت ب les j'aime، عافاكم الخوت les j'aime فضلا وليس امرا. اللي عجبو الفيديو الخوت يدير j'aime باش العائلة ديالنا تكبر ونتعرفوا بزاف. المهم هذيك السيدة راه ما بقاتش كتبان معنا في فيديوهات، وليت انا وبنتي دابا، انا وبنتي اي حاجة كنديروها. شو معلك؟ ياك امنية؟ شو كيداير فيديو بشعره مشاكك؟ شو معلك؟ قول لي شو معلك؟ اش درت لك؟ قول لي اش من ذنب درت فيك؟ قول لي تدير لي الحلال. الري الخوت درت لكم بابا، درنا لكم هذا الفيديو. علاش كتقولوا لينا الخوت ما كتحطوا لينا والو؟ حنا درنا لكم هذا الفيديو باش نتفكروكم وتفكرونا ونخليو لله ينتج. السلام الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اكيد تكونوا توحشتوا، غبرنا عليكم صراحة، غبرنا صراحة. كانوا عندنا شي مشاكل ومع عيد ميلاد امنية واسماعيل كان شاد ال congé، يعني تشغلنا حتى داك ال congé كانوا فيه شي مشاكل، ما بقيناش يعني درنا فيديوهات. كنا معولين ندير لكم فيديوهات في داك ال congé ونسافروا ونخرجوا. الساعة خير في مختار كتاب الله، خير في مختار الله. مكتاب شنو مكتاب؟ كل ربي شنو مكتب البشر كيشوفوه. هيا باغينا. المهم الخوت كيف ما قلت لكم، المهم راه امنية دابا ثالث مرة غتبان عندنا في القناة، ياكي؟ المهم بالنسبة للناس اللي كيسولوا على امنية، ها هي صراحة كانت مرضت لينا مورا العيد ميلاد ديالها. قلتها لكم باش تعرفونا علاش صبرنا، نوريهم رجليها. شوفوا ناض لها الحبوب، ها هو يلاه بدا ناض لها كيبرا. واحد الحبوب صغير ولكن درنا ليه الدواء دابا. الصراحة شريت لها السيروات antibiotiques، يعني دوك الايام تشغلت وتخلعت عليها الصراحة وطلعت لها السخانه وما كانتش كتنعس دير لهم bye bye. كاع بالليل نهائيا، في الليل ما كانتش كتنعس. واحد الحالة الصراحة ما عاودش لكم، سولوا اسمها لي يقول لكم. المهم هذا هو السبب الرئيسي علاش غبرنا. والخوت اللي كيقولوا لنا ديروا فيديوهات، راه حتى حاجة، يعني دابا فاش كنحطوا فيديو راه كنمونطيو، راه شحال د الوقت كنبقاو نمونطيو فيه. وراكم عارفين انا عندي الدريه، الدار، الشقة، الطياب، اسماعيل كيخدم، كيجي من الخدمة يلاه كيدوش كيرتاح، عاوتاني غد لي نفس الروتين كيتعاود، فهمتوا؟ طاح ليا واحد البلان باش ندير فيديو الخوت خاصكم تدعمونا. الناس اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو كيسمعوني على قوة الله وكبر العصر كيأذن، دعمونا الخوت، واخا غير ب j'aime، واخا غير تبارطاجيو. راه ما كنتوش غادي تدعمونا الفيديوهات ديالنا ما غاديش يطلعوا. وطاح لينا التفاعل بزاف بزاف في القناة، قليل الفيديوهات اللي كيطلعوا كيف ما كانوا شحال هادي. المهم هادشي اللي كنطلب منكم الخوت، غير les j'aime وفعلوا زر الجرس. ودابا عندنا 12000 في القناة وقليل منها اللي كيتفرج في الفيديو. الله يسهل اللي عليكم كيدير j'aime. الخوت، الله يسهل عليكم، ديروا j'aime بارطاجيو، ما غادي تخسروا والو. راه j'aime غادي تطلع لنا الخوت غير فيديو، راه ماشي شي حاجة. وبغيت نجاوب على واحد الاسئلة بزاف بزاف الناس كيقول لكم حنا كنتخلصوا. حنا الخوت راه ما كنتخلصوش، الخوت كون كنا كنتخلصوا راه غادي نشاركوها معاكم قسما بالله. شنو اسماعيل كمل؟ قلت لك الناس اللي كيتفرجوا على الخلاص، على الخلاص. كيفاش؟ الدري ما كاينش هنا اصلا. انا ما باليش، انا بالي مع امنية دابا. المهم الخوت، شو كيفاش خنزر فيه، شو كيف شعكه، شو كيف شعكه، لحقتي وجبتيها شو. المهم الخوت، هادشي اللي قلت لكم هو اللي كاين، وكنا كنتخلصوا غادي نوريكم بحال النهار الاول فاش جانا الكود ديال ادسنس، شاركنا معكم كلشي، كنشاركوه معكم، يعني ما كناش غادي نخبيو عليكم. الدفعة الاولى حد الان، الدفعة الاولى كتحددها الادسنس، كتحددها في 800 درهم. المهم خوت les fans، نتوما ما كنكذبوش عليكم. الناس اللي عندهم يوتيوب راه عارفين الدفعة الاولى شحال كيكون فيها. المهم تكون فيها ال maximum 800 درهم. تقدر يعني ما توصلها كايناش تقدر توصلها حتى 5000 درهم. هذوك 10,000 الكومونتاج كيشدوا مليون، كيشدوا 2 مليون، 2 مليون. علاش غنشدوها على مليون مليون vues اللي كنضربوا؟ علاش غادي نشدوها الخوت؟ كنضربوش les vues حنا. انا كنجيكم من الاخر، كاين اللي ما غاديش تقبل الهضرة تاعي. شتي نقول المهم لكم انا واحد كنت الحاجة. كنشقى ملي سمعت الفيديو، جيت كنجري باش انني غادي نوضح لبعض الناس هاد الهضره. يكون عندنا 2 المليون ومليون و3 المليون، كاع ما غنخرجوا نرهنوا، كاع ما غنخرجوا نكريو، كاع ما بزاف د الحوايج، غادي تلقاونا في بلاصة اخرى ديروا bye bye. اخرى وعالم اخر. دير لهم bye bye. والله يسهل على الجميع. حتى حنا ما كنهش نشدو مليون ولا 3 مليون اللي كتقولوا، كطيحوا علينا الباطل. يا ربي داك الباطل طيح علينا نيت، حنا بغينا ديك المصيبة كاع ضربنا. الخوت، بغيت نقول لكم الخوت، الناس، حنا ال couple الوحيدين، ال couple الوحيدين اللي كتضيعونا، ما كديروش لنا لايكات. قسما حنا بالله العلي العظيم كنديروا مجهود راه ديالنا. كنعرف الناس جاو غير ورانا. دابا حنا ماشي شحال وحنا عندنا قناه، 3 سنين ونص وهي عندنا باش تكونوا قناه. عارفين الخوت، حنا جاو غير مورانا. حنا راه قسما بالله. كنتواصلوا مع ال couple، اي couple اللي كطيح لكم كاع على دوك البال اللي في يوتيوب راه كنتواصلوا كتشوفوهم في معاهم. ال social media، راه باللي راه كنتواصلوا معاهم كاملين، راه كنتواصلوا معاهم وكيكون تواصل ديما معاهم الخوت. باش تعرفوا. ما كنكذبش يعني عليكم. كون كنقول لكم بغينا هادشي اللي حنا وجاو غير بزاف les couples جاو غير ورانا وطلعوا القنوات ديالهم ال couple ودعمتوهم على باش نقول وطلعتوهم لهم القنوات. هادشي علاش انا ما بقيتش كنبغي ندير فيديوهات، حيت كندير فيديو وكنمونطي هضروا هضرتي. وداك الشيء اللي كنعرف انا راه كنمونطيه وكنحاول كندير مجهود، ولكن راه الدعم ما كاينش، les vues ما كاينينش، وعلى الاقل غير commentaire قليل. دوك الناس اللي كنعرفهم شكرا لكم، صراحة كنشكركم ديما، واخا ما كيلقاو ما يكتبوا لي في commentaire، كنلقى قلب، كنلقى كلمة زوينه. المهم كنشكركم بزاف بزاف، وباش نزيد نشكركم والله يسهل عليكم، غير بارطاجيو الخوت، وغادي ديروا غير داك السهم، غتبارطاجيو مع les amis ديالكم في الجروبات في الفيسبوك، فضلا وليس امرا. حتى حنا couple، حتى حنا ما كرهناش القناة ديالنا تفعل وتطلع وتحقق ارباح اكثر، كيف ما كاع ال couple ولاو كيحققوا ارباح. راكم نتوما عارفين، يعني بلا ما نحتاج نقول لكم، راه كلشي باين. وان شاء الله اسماعيل دابا راه عرفتي واش دار لي البارح والبارح: علاش ما كديريش فيديوهات؟ علاش ما بغاش تلوحي فيديوهات؟ علاش ما بقيتيش ما ديري فيديوهات؟ المهم كنواعدكم ان شاء الله غادي ندير لكم روتينات، غادي ندير لكم فيديوهات. راه غير هاد الايام قسما بالله كانوا عندنا مشاكل، وامنيه راه كانت كلها عامرة اكثرية في انستغرام كيقولوا لك ديري لنا وصف، اكثرية في انستغرام كيقولوا ديري المهم لنا الخوت، وصفات. كنواعدكم غادي نحط لكم وصفات الوجه، الشعر، كلشي غادي نحطو لكم، غادي نشارك معكم روتينات، فلوغات، غادي نرجع للمقالب ان شاء الله باذن الله ضروري. المهم الخوت، هذا السبب الرئيسي علاش غبرنا، هو امنية كانت مريضه علينا، وراكم عارفين الوليدات الصغار فاش كيكونوا كيربيو السنينات صعيبة شوية السخانه والمرض، يلاه كنديها نجلب ليها وكنمشي للسبيطار، راكم عارفين الخوت. راه يلاه بدا كيمشي لها لحمها من الحبوب. راه في داك الفيديو الاخر اللي كنحط لكم اسماعيل هو وياها في البحر، راه ديناها على ود الحبوب البحر باش يتحيد ليها، والحمد لله مع الدواء وداك الشيء راه بدا كيمشي لها الحبوب. هذاك ما بقاش تفاعلتوا فيها معاه. السخانه. داك تفاعلتوا صراحة هذاك معاه. الفيديو تفاعلتوا معاه وعجبني الحال انكم كيف تفاعلتوا الفيديو مع الأول؟ امنية، وامنيه كتشكركم. ياك قولوا لهم أمنية؟ شكرا، قولوا وما لهم تنساوش شكراً. ديروا لماما، قولوا ديروا لنا زين. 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 ديروا لنا زين. ها ها. زين. قلت زين. لك اسكت، دير لنا زين. ديروا زين، ديروا زين. شوف جاي كيف موسخ، يلا كنصايب لها في غدا، سلقت لها الخضر داكشي باش غادي نوكلها، هزا ويجيبها مشعكه، دار لها البوندو وجابها. ما عيطناش عليها هي، عيطت على بنتي باش شو؟ دير فيديو هي يلا صافي. قولي هي سالات الفترة قولي لهم ديالها. تفاعلوا مع ماما، قول لهم حتى حنا بغيناكم تفاعلوا ما بغاتش معنا. تهضر معاك. تفاعلوا ليا مع بنتي، راه حنا ما كنبغيوش نديرو دوك الفيديوهات ديال الشوهه، دوك الفيديوهات راكم نتوما عارفين. الخوت، حنا ما عندناش مع باش داك نقول الشيء. لكم حتى انا غادي نوض نضرب مع اسماعيل ونضرب مع ولكن ضروري غنجاوب على واحد السيدة. قالت لك هزني. اللي قلات شوية الحياة علينا، ولكن ماشي دابا الخوت، غندير لها فيديو ضروري، حيت ما كنبغيش نجاوب بحال هاد الشيء وهاد لا لا، شنو نقول؟ بحال هاد. فحال هاد الكومونتيرات. صراحة انا كاع ما كنقرا اللي ما عندهم حتى الكومونتيرات. معنى. انا ما انا كنت مفاديهم بزاف حيت بغيت ندير واحد الهدف في حياتي، كنت فاده شحال انا من حاجة. والله ما كنقرا نلوح كلشي الكومونتيرات. ورايا وما كنتسوقش لهنا، كندير كتسمع من هنا كنخرج من هنا. بغيت نقول لكم اخوش، الا امنية خط احمر، اللي كيدير شي حاجة كيكون على اراده على النفس دوات على ديالو. امنيه. المهم حيت انا خوت ما كنقراش الكومونتيرات حتى التليفون، اكثر يسمع ولا كيخدم فيه على اراده النفس ديالو وعلى الارادة ديالو، اللي كيكون كيدير شي حاجة كيديرها على ديك القناعة ديالو، انا ما راه كيديرهاش تفاديت على قبل. انا راه تفاديت نبين امنية في السوشيال ميديا ونبينها في يوتيوب، في انستغرام، غير على هذا الشيء. ومؤخرا ما رضات لي ديال بصح، وغير بسبب الهضرة بنادم بنتك بنتك، على عوض ما تقول لنا حنا بنتك، اول مرة غادي نبينوها بديتو كدويو المهم. على امنيه. نخلي اول لكم- مرة غادي شوفي تبان شوفي الدري شوفي بقيتو كدويو. فاش غنتفرج سيروا عليها. دووا مع وحدين اخرين. انا ماشي كنطلب بنتي في يوتيوب ولا كنقول لكم الله يرحم الوالدين ما ندي نشرب هاد الدريه. انا فقط كندير المحتوى ديالي اللي عجبني، كندوز معكم وقت زوين، هادشي اللي كاين الخوت. المهم اما شي خوت. حاجة اخرى كون بغيت نطلب بنتي غنطلبوا منها بها ملي كتعطى شهر، المهم خوت، غنهزوها ما ونطلبوا غنطولش بها عليكم دابا، غنجاوبها وغادي نتفرقع عليها مزيان ان شاء الله. فيديو غدا ان شاء الله غنحطو لكم وراه هذا ان شاء الله، تسناوه الخوت. يلا الخوت، بسلامه عليكم ان شاء الله. ما خير. تنساوش j'aime. ما تنساوش لينا انا اللي دويت معاكم شوية معصبه. امنية، قولي ليهم. ما تنساوش ليا j'aime قولي و commentaire ليهم j'aime. و abonner. قولي ليهم j'aime، ديروا بابا j'aime، ديروا بابا j'aime. يلا الخوت، سلام عليكم.